ما بتشبهي إلا الشعر طالع دراج البال أو زورق ورود ونهر شاف العمر مرسال يا وج من ضحك الفجر للعتم شق وسال تلبق لك السدرة مهر والمنتهى خلخال. ما أطيبك حتى الحكي بيعطش كذب تا يشربك حتى العطر سأل الندي شو بيقربك شافك كأنه من القصيدة طالعة وشاف النقط عم ترتبك تخمين حست عرس عشفافك وعي نزلت دبك يا بنت من لوز الخيال وسر نيسانه معه ما أطيبك. لما طفيرت شعرك بترتاح بيجن في الليل عالآخر بمسك ألم من ريحة التفاح وراق وقعت من حلم شاعر وبكتب قصايد عن ولد فلاح شاف البنت أرض وزرع طاهر قام وكأنه وجه الله لاح وقال له مبارك أنت يا كافر.